سلام بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كدايرين مع الصحة؟ كدرتو مع الصيام؟ سيدنا رمضان غادي مزروب. المهم بديت لكم هاد la vidéo من بيم. يلاه دخلت البيم، جيت تعرفوا الاول ديال الشهر ضروري خصكم تمشيو تقداو. المهم جيت، هانتوما كيف ما شفتوا حاطين كلشي السلعة، كلشي مقاده مصوبه. المهم هنايا جيت البنات تقديت شي حويجات، خديت داكشي اللي غادي يخصني في الشهر. ها نتوما كيف شفتوا انا باقا كنوريكم. المهم كنمشي هاد الوقيته كنلقاها خاوية، كنتقدى على راحتي وكنخرج بحال هكا بحالي. المهم ولقيت هنا des promotions. هذا une fois غادي نرجع للدار ان شاء الله غنوريكم اشنو خديت. وهنا البنات بعد ما رجعت، المهم هنا رجعت للدار غنوريكم هنا خديت شي حويجات. المهم في بيما البنات راه دايرين promotion، كاينين فيهم les promotions، كاينين بزاف بزاف ديال les articles، دوك اللي بقى كانوا عندهم قدام وهادو جداد. المهم هادو اللي حاطين جداد انا غادي نوريكم شنو خديت هنايا. هادو البنات اللي غادي نوريكم، كاين شي حاجة اللي وطنية حطوها يلاه جديدة، وكاين شي حاجة اللي داروا ليها ال promotion انا خديتها. المهم راكم عارفين البنات ما غنوريكمش داكشي ديال التيد وديال السكر والماء وهذا، راه كلشي خديناه، كل واحد ورزقه في محالو. المهم هنايا خديت البنات كيف ما شفتوا هاد الكاس هذا اللي كتشوفوا، ولا carafe ولا المهم كل واحد شنو كيسميه. هادو حاطينهم البنات، الثمن ديالهم زوين. المهم اش غنقول لكم، تبارك الله كيطير هادشي كيطير. الماعن بليه وصافي. المهم راه عندي، ولكن عندي انا شوية كبار، وهذا جا في واحد moyen، ماشي ما كبيرش ما صغير. المهم ولقيت هنايا هاد الطباصل البنات، ها نتوما كيف ما شفتوا، ها نتوما هاد الطباصل خديتهم، خديت فيهم جوج، هما ديال الزاج، خديت فيهم جوج. هنا طاحت ليا الكرتونه الاولى. المهم انا جبتو باش نوري لكم، راه خديت فيهم جوج البنات، وخديت هادو كاينين في هاد العروض. ايوا وبانت ليا واحد الحاجة زوينة كنت كنقلب عليها شحال هادي، وكلقيتها في ال promotion البنات. لقيت هاد les supports ديالهم عود، وهما بحال هكا كدير فيهم اما داكشي ديال بحال السنيده، العسل، confiture. المهم شي حاجة غزالين البنات ما نقولش لكم، وماويين. كانوا كيديروا 99 درهم، حطوهم البنات ب 53 درهم. وهنا جيت البنات بغيت نوريكم هاد المسحو، هاد liquide ديال الصابون ديال الماكينة ديال اوتوماتيك. بغيت نقول لكم شكون اللي فايت ليها مجرباه تفيدني، لان اول مرة لقيته ولقيت بقاو فيه غير جوج، يعني راه جاو فيه، قال لي جاو فيه واحد الكمية مهمة ومشات كاملة، بقاو فيه جوج. خديت وحده واش 35 ولا 36 درهم صافي. هادشي اللي كان. المهم انا كنقول لكم هنايا راني مزروبه، كنهضرت معكم دغيا دغيا مزروبه. غير جيو بناتي هبطت للدار، عرضاتنا الوالدة هنا غاديين وريتكم الطريق، الله يرحمنا بالشتيوه. المهم بشوية تشوفوا الطريق ما بقاتش خضراء كيف ما كانت، قليل ديك الخضوريه بحال بدات ديك الشمس، تبارك الله راه الشمس دازت حارة هاد الايام. هانتوما غادا وكنوريكم في الطريق. المهم هنشوفوا، شفتوا كان الاولى الا فتو شفتوا هذاك القديم الفيديو القديم، فان في الدنيا كانت خضراء. هنا وصلت عند الوالدة هذا النهار الثاني، لان ما وصلتش بكري، راك عرفتوا البنات حتى خرجوا من المدرسة عاد مشيت. هذا النهار الثاني البنات كنوريكم نضنا باش نديروا الفطور ديالنا. فهنا خديت دجاج كيف ما شفتوا، هاد الدجاج حنا قلت لها شوفي عيينا بداكشي ديال المملحات وهذا، عطينا نديرو غير دابا غير واحد الدجاج محمر ونديرو بشوية الفريت صافي. وهادشي نيت اللي وجا زوين. المهم غادي يجي هنايا كاينين حنا وخويا. فهنايا درت الدجاج، درت معاه الخرقوم وسكينجبير. المهم كنوريكم هنا في المقادير. المهم الخرقوم، سكينجبير، شوية المروزيه، شوية السمن، الملحة والبزار صافي. وغادي نزيد واحد شوية ديال التحميره في الاخر. المهم واش غادي تبان ولا ما غاديش تبان، المهم يلا طاحت ليا في بالي. والثومه البنات هانتوما كيف ما شفتوا، الثومه راه ما كثرتش بزاف. هانتوما خديت واحد جوج فصوصه ديال الثومه فين غادي نقادهم. غادي نشرمل هادشي اللي هاد الدجاج هذا غنشرملو، غنحطو وغنمشيو عاوتاني نقادو حاجة اخرى. صراحة الوقت كيطير كيف ما كتشوفوا، راه شفتوا الحمص هو مرقدين وغنديروا الحريره. الوقت كيطير يطير، ما نقولش لكم. عرفتوا راه كنصاوب في هادشي ما كتجي فين. المهم من الاذان ديال الظهر بدينا دغيا الوقت داز. اي والله الوقت كيدوز، راه وقت باقي في محلو، غير العمر اللي راه تيطير. هادشي اللي كاين البنات. هانتوما كيفاش ما شفتوا، انا غنزيد كاع دوك العطريه وغنخلط الدجاج كامل وغنرقدو، غنخليه شوية عاد باش غنديرو يطيب. انا راه كنوريكم هنا، راه كنت كان غير حيدت الصوت حيت بداو الدراري كيغوتوا. وهنايا درت واحد شوية زعفران البنات، هذا درتو زعفران حر، درتو في الماء وخليته. ها انتم هنايا صافي رديت، شوفوا ديك الزعفران شعره صافي بدا كيتطلق اللون صافي، وزدتو صافي غنخليه كيطيب على راحته. وغنمشي غنوجد هنا بغاو المسمن معمر، خويا عزيز عليه. هانتوما قلت لكم هنا راه نسيت الحامض، لا قبل ما نمسل المعمر غادي نقطع البصله وغادي نلوحها على الدجاج، هذيك البصله ديال الدجاج ومع شوية الحامض صافي. هنا غادي ندير شوية الزيت وغادي ندير، شوفوا الالوان شحال كتبان زوينة ديال الخضرة اللي دارتها البنات، القرون ديال المعقول الله يصوب وصافي. حتى من الفلفله ب 15 16 درهم حتى ل 20 درهم. المهم هنايا في هاد المقله غادا ندير البصله، وهانتوما كيف ما شفتوا بصله الفلفله، غندير خيزو والقرعه كورجيت. هنا راه كن احركو حركو مزيان صافي. كنسد هاد الطاجين، هاد المقله هادي تنسدها فحال هكا حتى طابت مزيان، وغنحيد حتى يبرد صافي. وغادا نقاد شوية العجينة. هنايا غادي نبدا نختصر لان الوقت غادي صافي غادي يدركنا مزيان. هنا ثاني غنصاوب هنا بيتزا، غندير بيتزا في الفران، بيتزا كبيرة. واش غادي غنشد لكم بعض اللقطات وصافي، لان صافي دركنا الوقت وغادي يجيو دار خويا حتى هما غادي يفطروا معانا. ها انتم كما شفتوا هنا راه عمرتهم ساهله العجينة وصافي. العجينة راه كندير انايا دائما كنقولها لكم، كندير قد الفينو قد ال force. ها البيتزا البنات دغيا خفن زربن دغيا طابت، راه قلت لكم صافي دركنا الوقت ما بقيتش. المهم هنايا صافي خرجتها من الفران، جات زوينة وصافي. ودرنا العصير وبيتزا ودوك المسمن معمر كما شفتوا. وهنا البنات من بعد الاذان غادي نبداو غادي نفطروا صافي، تجمعنا كنا الوليدات وكل شيء. المهم كان هذا هو فطورنا، وكان هذا هو النهار اللي دزت عند الوالدة. الى عجبكم كل واحد راه خيره في محله. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش اختكم من اللايك والاشتراك. الى فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامة.